أهلا بكم في قناة ديا دويتش فيك. كل سنة وانتم طيبين، سنة سعيدة عليكم، وإن شاء الله تكون سنة تقدم ونجاح في تعلم اللغة الألمانية. في الفيديوهات اللي فاتت أخدنا الفعل haben وزين، وعرفنا الفرق ما بينهم، وعرفنا الأفعال اللي بتيجي مع زين. لو لسه ما شفتش الفيديوهات أنصحك ترجع تشوف الفيديوهات، لأن الفيديو haben وزين ومبني عليهم بشكل أساسي. النهارده بقى هناخد درس مهم جدا ناس كتير بتغلط فيه، وهو ترتيب الجمل باللغة الألمانية. ركز وفوق معايا وحضر قهوتك ويلا نبدأ. أول حاجة طبعا بنبدأ بيها هي القاعدة الذهبية. نص عليه بقى القاعدة الذهبية إن أنت ممكن تغير في الجملة باللغة العربية. اللغة العربية تغير في الجمل عادي، أما اللغة الألمانية ما تقدرش. ليه؟ لأن das Verb kommt auf Position 2. يعني إيه؟ يعني الفعل لازم يجي في المكان التاني. يعني جملة بسيطة بتتكون من فاعل وفعل وباقي الجملة. يعني مثلا زي في أول فعل ich bin student، يعني فين الفاعل؟ إيش اللي هو أنا. طب فين الفعل اللي هو لازم يجي التاني وهو بن، وستودنت باقي الجملة اللي هو ايه؟ طالب. طيب في فعل تاني ich habe ein Buch، يعني أنا لدي كتاب، وهو أول حاجة ich دي بتبقى ايه؟ فاعل. طيب habe فعل، وده بيجي تاني حاجة اهو، وأين بوخ باقي الجملة اللي هي ايه؟ كتاب. هناخد بقى ايه أمثلة عن ايه؟ الحالة أو المشاعر. يعني مشاعرك ايه؟ مبسوط، زعلان، جعان، تعبان كده. يعني أول مثلا مثال ich bin müde، يعني أنا متعب. تاني مثال ich bin glücklich، يعني أنا سعيد. تالت مثال ich habe Angst، يعني أنا خائف أو أشعر بالخوف. طيب ich habe Zeit، يعني أنا لدي وقت. وكده اتكلمنا عن الحالة والمشاعر. وطبعا الفعل هو بيجي في إيه؟ تاني حاجة في الجملة. يعني إيه؟ يعني ich bin müde جه الفعل تاني حاجة، يعني bin اللي هو إيه؟ الفعل، والفاعل إيش، والجاب الجملة اللي هو الشعور مودة. الخلاصة إن لازم إن الفعل يجي في مكان التاني في الجملة على طول. إحنا كده عرفنا ترتيب الجملة الأساسية، وطبقنا على الفعل haben وزين. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس، وانتظر مني في فيديو جديد. هناخد ترتيب الجمل مع الوقت والمكان. ما تنساش تصلي على النبي أهم حاجة، وأتمنى لكم يوما جميلا. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Tschüss.